الانتماء ونمتلك هذه القوة تاع السيادة اللي نتلاقاو فيها كل باش نحافظوا على السيادة الاقتصادية تاعنا، la souveraineté économique. عبر عليها خويا تلي قبيلة وقال والله نحيي مؤسسة الجيش الوطني الشعبي والمؤسسات تاع الدولة، وعلى راسها السيد رئيس الجمهورية المترشح سي عبد المجيد تبون. هذه المفخره وهذه المؤسسات اليوم تحتاج ايضا الى هذا التلاحم الشعبي وهذه الثقة الشعبية وهذا الانسجام الشعبي اللي مبني على العداله، على ملايين من الشباب اللي جايين من الجامعة على سوق العمل. باه نقابلوهم، لازم نقابلوهم باستقرار، بامن، بفرص، بامل. الشباب تاعنا اللي نحيلوا كابوس تاع الحرقة ويعاود يتعوض بامل تاع الحياة، بحقائق. البلاد تملك امكانيات ومقدرات مادية وبشريه، بشرية وماديه. اذا نحب نحطها في الترتيب، الترتيب هذا اللي يطلب منا اليوم جميعا اننا نواجهه مع السيد رئيس الجمهورية اللي راح يكون ان شاء الله هو المرشح تاعنا وهو اللي راح ندعموه في 7 سبتمبر، باه تبقى البرامج الاقتصادية تاع البلاد تحقق التنميه، التنمية اللي تخلي المنطقة هذه الناس لما ترقد يقول الله اكبر المغرب ولا العشاء، ما كاش واحد يبقى في كرشه الشر او الجوع او عنده الفوارق بينه وبين جاره. هذه العدالة الاجتماعية.